بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادم، وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين. لكم من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء